السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفو c'est un vidéo de préparation là de révision de module de physiologie animale. Alors في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نهضروا على les compartiments liquidiens. Également غادي نشوفو des termes اللي à définir. ونشوفوا les systèmes respiratoires, système cardiovasculaire et système rénal. ونشوفوا certains tampons chimiques et physiologiques. Et puisque déjà شفنا دوك les concentrations كيفاش نحسبوهم و les exercices وخدمنا le TD1 de physiologie animale خدمنا déjà un examen غتلقاو les vidéos ديالو ديال حتى دي نوسيون سور لو ميليو انتيريور غتلقاوها في لا فان ديال هاد لا فيديو ان شاء الله. الوغ نبداو بلي كومبارتيمون ليكيديان ونشوفوا شاك بارتي نفهموها اونصومبل ان شاء الله ونشوفوا سيغتان كيستيون لي بروبابل انهم يطيحوا في ليكزامان. الوغ هنايا في هاد لو طابلو كي ريكابيتول certains compartiments liquidiens اللي كتشوفوهم هنا كاين لو كوربورال ليكيد اكستراسيلولار ليكيد بلازماتيك هادو سون ميزوري نوريكم كيفاش نحسبوهم وهادو سون كالكولي ليكيد انتراسيلولار ليكيد انترستيسيال. الوغ هنايا كنديرو certains marqueurs non isotopiques et certains marqueurs isotopiques. علاش هاد لي marqueurs sont utilisés juste pour mesurer le volume. مثلا الا درنا ليتانول كنديروه pour mesurer le volume ديال لو كوربورال توتال. مثلا الا درنا لو بلو ايفانس كنديروه باش نحسبوا لو فوليوم دو ليكيد بلازماتيك. شاك كومبارتيمون عندها سيغتان ماركور ولا دي كولورون اللي كنديروهم باش كنعرفوا غير لو فوليوم ديال شي كومبارتيمون بغينا. دونك هادو نو ايزوتوبيك وهادو ايزوتوبيك. كتعرفوا مثلا لي ماركور ايزوتوبيك يقدروا يترومبلاصاو مثلا اوتر اليمون ولا موليكول اللي كتكون ايزوتوبيك يعني عندها ميم نومبر ديليكترون ميم نومبر دو زد. الوغ مثلا هنايا هما سيغتان ماركور ايزوتوبيك كلها كومبارتيمون وعندها اليمون او بيان ماركور سبيسيفيك. الوغ في ان اكزامان ولا في ان اكزرسيس ديكزامان يقدر يعطيك مثلا لي كومبارتيمون يقول لك عطيني لي ماركور سبيسيفيك ديالهم نو ايزوتوبيك اي ايزوتوبيك سو ديبون دو تيب ديكزرسيس. صافي دونك خصكم تعرفوا هادو كاملين وتعرفوا فين شاك كومبارتيمون و ماركور ديالو. ويقدر يقول لك عطيني لي فورميل او نحسبوا لي ليكيد انتراسيلولار مثلا هو لو كوربورال توتال موان لو ليكيد اكستراسيلولار. عاوتاني لو ليكيد انترستيسيال هو لو ليكيد اكستراسيلولار موان لو ليكيد بلازماتيك. الوغ نمشيو نشوفو ان اكزرسيس في هاد لو سونس. مثلا في هاد ليكزرسيس قالنا le tableau ci-dessous regroupe les marqueurs utilisés pour mesurer les différents compartiments liquidiens de l'organisme. La question A. Indiquer dans les cases vides du tableau les compartiments liquidiens correspondants. Donc, عطانا هنايا في هذه الحالة عطانا لي ماركور utilisés وقالنا عطيني لي compartiments. Donc, غادي ديرو les compartiments spécifiques pour chaque marqueur. La deuxième question قالنا واللي هي مهمة وكتحط les caractéristiques نتاع لي ماركور شنو هما. كيكونوا هما non toxiques, non métabolisables, non dégradables doivent rester dans le compartiment de mesure. يعني ما كيكونوش سامين ما كيكونوش ميتابوليزابل يعني ما يوقع لهم شي ميتابوليزم. نو ديغرادابل ما كيتفكوش وخصهم يبقاو في لو كومبارتيمون دو ميزور. سيتادير مثلا الا درنا ماركور انولين في لو ليكيد اكستراسيلولار ما خصش يمشي لنا لواحد لو كومبارتيمون او بيان واحد لو ليكيد اخر باش نعرفوا غير لو فوليم مثلا ديال لو ليكيد اكستراسيلولار. نمشيو لواحد ليكزرسيس اخر. الوغ هنا قالنا chez un homme normal on injecte 4,5 mg d'un colorant.
le bleu Evans et 10 minutes après, on mesure la concentration plasmatique de ce colorant et qui est de 1,25 mg par litre. Quel est le volume plasmatique? Alors, pour mesurer le volume, هنا شنو قلنا بلي درنا هاد لو كولورون زدنا 4,5 ملغ في هاد لو كولورون. حنا كنعرفوا بلي هاد لو كولورون لي سبيسيفيك بور ميزوري لو فوليوم بلازماتيك، الوغ خاص بهاد الكومبارتيمون. صافي دونك درنا 4,5 ملغ ديال لو كولورون. بعد 10 دقائق حسبنا لا كونسونطراسيون بلازماتيك دو سو كولورون، يعني حسبنا لا كونسونطراسيون ديال هاد لو بلو ايفانس في لو ميليو او بيان لو ليكيد بلازماتيك، ولقيناه هي 1,25 ملغ باغ لتر. قالك حسب لو فوليوم. لو فوليوم كنعرفو لا كونسونطراسيون كتساوي لا ماس sur le volume. alors le volume هو la masse sur la concentration، وعندنا la masse هي 4,5 ملغ sur la concentration 1,25 ملغ par litre. ردوا البال مع لي زونيتي égal 3,6 litres. هذا هو لو فوليوم بلازماتيك. اللي بغا يزيد يعرف لو برينسيپ ديال هاد لا méthode de dilution كيقول لك le principe de cette méthode de mesure est basé sur la loi de conservation de masse هو C1V1 كتساوي C2V2. soit un volume d'eau X millilitres dans un récipient, on met dans ce récipient une quantité M en grammes d'un colorant, on homogénise la solution, ensuite on prélève un échantillon de cette solution et on dose la concentration du colorant de grammes par litre l'unité dans l'échantillon prélevé. هادشي اللي درنا حنايا، زدنا واحد لا كونتيتي ديال هذاك لو بلو ايفانس مثلا، و 10 دقائق ابخي دونك اون هوموجينيز، يعني كنخلطوها تتولي هوموجين لا سوليسيون متجانسه. اونسويت شنو درنا؟ اون بريليفي واحد ليشونتيون وحسبنا من داك لا سوليسيون وحسبنا لا كونسونطراسيون دي كولورون. داكشي اللي درنا حنايا لقيناها 1,25 ملغ باغ لتر. صافي ومن بعد حسبنا لو فوليوم ديال داك لا سوليسيون. مثلا حنا كان عندنا لو فوليوم بلازماتيك خصو يكون بالليتر. صافي دونك هذه هي لا ميثود دو ديليسيون. عندنا واحد لا كونتيتي كوني ام دو سوليتي تراسور ولا ماركور ديالنا ولا لو كولورون، وعندنا ان فوليوم انكوني ما كنعرفوش ديال الكومبارتيمون. دونك كنديرو هذا بور ميزوري لو فوليوم ديال لو كومبارتيمون ديالنا. الوغ نمشيو لا دوزيام بارتي اللي هي نشوفو سيغتان تيرم ا ديفينير. الوغ ناتريمي هنا هي لا كونسونطراسيون دو صوديوم دون لو بلازما، و مثلا خص تكونوا ذكيين. مثلا لاحظ ايبو ناتريمي، يعني ايبو هي شي حاجه ناقصه و ايبر هي شي حاجه كبيره. دونك ايبو ناتريمي هي لا كونسونطراسيون تكون يعني فaible concentration de sodium dans le plasma. Par contre, hypernatrémie, la concentration dans le plasma est élevée. Élevée. Natriurée, c'est la concentration de sodium dans les urines. Les urines, هو البول. Alors, نشوفوا هادو عاوتاني. Glycosurie, c'est-à-dire la concentration de glucose dans les urines faible anormal. donc hypo ياك هادشي اللي شفنا دابا. hyponatrémie هي اللي هضرنا عليها، donc هي la concentration de sodium dans le plasma est faible par rapport à la normale، والعكس ديالها هي hypernatrémie donc كتكون grande. thermolyse هي la dégradation de la chaleur. thermo هي la chaleur و lyse هي dégradation. thermogénèse génèse هي formation. thermo هي la chaleur. donc هي formation de la chaleur. عاوتاني كاين هذا hypercalciurie هي la concentration de calcium dans les urines est grande ou est élevée par rapport à la normale. hyper et attaque hypo تكون faible par rapport à la normale ديال الكالسيوم في les urines. صافي. Alors, كاين عاوتاني thermorégulation, c'est le maintien de la chaleur à l'équilibre, régulation thermo. وكاينه thermostat هي réponse au froid.
Alors, نمشيو la troisième partie donc نهضروا على les systèmes ثلاثة donc نبداو بالسيستم respiratoire ou bien la fonction respiratoire. Alors حاولت أنني نلخص هاد الشي في دي شيما. alors عندنا هنايا السيستم respiratoire كيف ما كتعرفوا هو عبارة عن دو بومون. donc les poumons غادي نشوفوا إن شاء الله لو سيستم كارديوفاسكولار وتعرفوا العلاقة ديالو مع لي بومون. alors نشوفوا بعدا لا فونكسيون ريسبيراتوار كيفاش دايره. دونك ها هي. دونك هادو هما لي دو بومون ديالنا هكا كيكونوا. دونك هذا كيتسمى ان تراكي وهذا كيتسمى الفيول. وحده الالفيول كاين لو كابيلار سونغان. دونك واحد الشعيرات دقيقه كيكون وحده الالفيول صافي. دونك l'oxygène ou bien le dioxygène passe des alvéoles vers le capillaire sanguin. يعني مثلا هنا عندنا الالفيول ياك. هادو اللي كتشوفوهم هادو دي زالفيول وهذا هو لو كابيلار سونغان. هنا اللي كيكونوا لي سيلول وكيكون لي زيشونج. يعني كيجيونا من لو سون كيجيونا لي زانيمو كيجينا لوكسيجين وكيعطيهم لي سيلول اترافير لو ليكيد انترستيسيال ou les cellules qui libèrent ou bien qui dégagent ou le CO2 ou les déchets le sont عاوتاني كيرجعوا صافي. donc l'oxygène qui يجي من les alvéoles vers le capillaire sanguin. par contre le CO2 كيرجع يعني l'inverse كيمشي du capillaire sanguin vers les alvéoles ou bien les cavités alvéolaires صافي. donc le CO2 va être éliminé par une simple expiration صافي. donc هادو هما الاخر. donc وكيكون عندنا le son bleu désaturé كيكون chargé en CO2 اللي كيكون bleu في la couleur et le son rouge oxygéné c'est-à-dire chargé en O2. donc هادو هما اللي الاخر. alors غادي نزيد نقولها لكم دو فوا. donc la fonction rénale la fonction respiratoire كتسمى un tampon physiologique. عندك la fonction respiratoire وحتى la fonction rénale. donc هادو كيتسماو دي طومبون فيزيولوجيك ماشي شيميك فيزيولوجيك صافي. غادي نزيدو نشوفوهم ان شاء الله. دونك هنا هذه هي ليكواسيون. دونك كيكون عندنا لو سي او 2 بلس لوش 2 او كيعطينا اش 2 سي او 3 من بعد كيعطينا لو بيكربونات اش سي او 3 بلس اش بلس هذا لاسيد كربونيك صافي. دونك le tampon physiologique, le système respiratoire agit par l'élimination du CO2 au niveau respiratoire pour alcaliniser le milieu et la retention de CO2 pour acidifier le milieu. كيفاش كيوقع هادشي؟ دونك ملي كيكون عندنا concentration de CO2 c'est-à-dire في لو سون دونك كتكون عندنا rétention ديال CO2 c'est-à-dire les H+ يكونوا عندنا بزاف. دونك اوتوماتيكمون كيكون عندنا لو ميليو اسيد. دونك acidification de milieu كتسمى acidose respiratoire. par contre ملي كيكون عندنا élimination ديال CO2 دونك اوتوماتيكمون يكون عندنا les H+ هابطين. دونك يكون عندنا alcalinisation du milieu c'est-à-dire alcalose respiratoire. دونك عقلوا على هادي صافي. وهذه هي ليكواسيون اللي كتكون. دونك CO2 بلس H2O تعطينا لاسيد كربونيك يعطينا البيكربونات بلس اش بلس صافي. دونك هادو لي رياكسيون كيكونوا ريفيرسيبل. يعني تقدر تمشي في هاد لو سونس وحتى في لوطر سونس ماشي مشكل صافي. دونك لي رياكسيون سون ريفيرسيبل. الوغ هنا نمشيو لو سيستيم كارديوفاسكولار. الوغ غادي نشوفو دونك ردوا معايا البال هنايا مزيان. دونك غادي نشوفو لو سيستيم كارديوفاسكولار غنشوفو لو سون منين كيجي وفين كيمشي وداكشي كله. غادي نشوفو لو سيستول اي دياستول. غادي نشوفو لي بروي دو كور باردون. غادي نشوفو لي فالف و لي بروي دو كور مني كيجيو ديك بومطا. غادي نشوفو également la ventricule le ventricule droit ou le ventricule gauche. شنو شنو le type de
de circulation اللي عندهم. alors نبداو بcertain définitions اللي خصكم تعرفوهم الاول قبل ما نشوفوا le circuit du sang في le cœur. alors les artères هما الشرايين و les veines هما الأوردة. عقلوا artère c'est un réservoir de pression ياك les veines تعتبروا des réservoirs de volume ياك. alors artère part du cœur يعني من لو كور لي زورغان ياك. فين هيا من في جايه هنايا فين يعني فيغ لو كور يعني من لي زورغان لو كور صافي. دونك لي زارتères ce sont les vaisseaux qui assurent le mouvement du sang du cœur vers les organes صافي. donc on a part du cœur من le cœur les organes. par contre les veines ce sont les vaisseaux qui assurent le mouvement du sang des organes vers le cœur صافي. donc غادي نمشيو نشوفوا le circuit ديال le cœur كيفاش كيكون. donc هنايا ها هو لو كور حاول ترسمو هنا. donc اول حاجه ملي كيجينا le son arrive par كيجي من bien sûr من les caves هادو هما les caves supérieures donc veine cave supérieure veine c'est-à-dire vers le cœur. donc كيجي من les organes هما هادو par alors كيجي من la veine cave supérieure وكيمشي l'oreillette droite من بعد يمشي للفونتريكول droit. من بعد نهضروا على هاد لي فالفا هادي تسمى فالف تريكوسبيد. دونك من بعد نهضروا عليهم نشوفوا لا كونتراكسيون اللي كدير وداكشي. دونك فونتريكول droit ياك. من بعد كتخرج من لاختير بولمونير. الا حكرتو هنا راني كاتب بلو دونك بلوتو لو سون elle est non oxygénée c'est-à-dire ما فيهش الاكسجين صافي. دونك غادي يخرج من لاختير بولمونير يمشي هذه كتسمى فالف بولمونير. دونك يمشي لي بومون يجيب الاكسجين عاد ويرجع اترافير لي فين بولمونير صافي. دونك هيا يرجع يدخل لوغيات غوش من بعد يمشي للفونتريكول غوش عاد يخرج من لاورت ويمشي لي زورغان صافي. دونك كيرجع احمر يعني عامر بالاكسجين اوكسيجيني صافي. دونك ويرجع ويدخل من لا فين بولمونير غير لوغيات غوش فونتريكول غوش ويرجع او يمشي لي زورغان باغ لاورت صافي. دونك هذه هي الاخر. دونك هذا الا بغيتو تقراو على خاطركم صافي. دونك هذا كيكون ما فيهش الاكسجين هذا كيكون شارجي اون اوكسجين. بعد يمشي لي زورغان لي سيلول دونك كياكلوا كيشدوا دوك لي نيتريمون الاكسجين باش يعيشوا يديروا لا ديفيزيون ميتابوليزم ديالهم داكشي كله. من بعد كي ليبريو لي ديشي و لو سي او 2 qui vont être débarrassés par le sang ou ils vont être envoyés par les veines صافي surtout les déchets. دونك ملي غادي يرجعوا من لي زورغان باغ لي فين ويدخلوا لو كور ما يكونش فيهم الاكسجين حيت داك الاكسجين كامل مشى لي سيلول عادي يمشيو يتشارجاو في لي بومون ويرجعوا. الوغ يقدر يحط لك في كيسيون يقول لك اعطيني لي بروي يعني لي فالف ولا لي فالفول كي سون ريسبونسابل دو بروميي بروي ديال لو كور. دونك لو بروميي بروي fermeture نتاع لي فالف تريكوب سود اي الفالف الاخرى ديال ميترال كتسمى هي هادي. دونك هادي تريكوب سود اللي كتكون هنا وهادي كتسمى ميترال في لا بارتي غوش صافي ميترال. دوزيام بغوي لي فالف اللي كيكونوا ريسبونسابل هما الفالف بولمونير والفالف اورتيك. دونك فالف بولمونير هي هادي اللي كيجي من لي بومون لهنا و لا فالف اورتيك يعني لا سورتي ديال لو سون فير لي زورغان بهاد لاورت. دونك لا فالف اورتيك هي هادي. الوغ نمشيو لي تيب دو سيركولاسيون. بالنسبه للفونتريكول droit il assure la circulation du sang du cœur vers les poumons كيف ما شفنا. دونك كتسمى circulation pulmonaire. ventricule gauche il assure la circulation systématique c'est-à-dire من le cœur vers les organes à travers les artères
aorte. Ça fait donc شفنا هادشي كامل. Systole when blood is pumped out of the heart. Lorsque le son, le ventricule se contracte et éjecte le sang dans l'artère pulmonaire et l'aorte. صافي هنا كيكون عندنا fermeture نتاع لي فالف tricube sud et mitral. صافي fermeture غيتقلصوا غيتسدوا وتقلصوا غادي يجيكتو لنا لو سون في l'artère dans l'artère pulmonaire باش يمشي يتشارجا بالاكسجين. الا كانوا هادو فيرمي غادي يكونوا اوفير لي زوتر ديال pulmonaire و aortique. صافي الدياستول كيقول لك when the heart is at rest and blood returns, c'est-à-dire بلي le cœur يكون في واحد le repos où le sang va retourner le cœur, c'est-à-dire les organes le cœur. صافي دونك هنا غادي هادوك لي فالف tricube sud et mitral غادي يتحلوا وغادي توقع لنا يتسدوا لي فالفول ولا لي فالف pulmonaire et aortique. يعني في هذه الحالة le ventricule se décontracte غادي يترخى ودونك غادي se remplissent, donc les ventricules vont être remplissés par le sang. وهنايا في هاد لا كورب كيف ما كتشوفوا هنا لا كونتراكسيون c'est-à-dire systole وهنا relâchement remplissement و كيكون عندنا ان diastole لو كور يكون في لو repos. Donc هنا قالنا citer les noms des 4 espaces empruntés par le sang depuis l'oreillette droite jusqu'à l'oreillette gauche en indiquant chaque fois l'état d'oxygénation du sang واش il est chargé ou bien non chargé بالoxygène. donc قال لك عطيني le sang من l'oreillette droite شنو لو circuit اللي يتبعو حتى l'oreillette gauche. donc غادي يمشي من l'oreillette droite le ventricule droit كيكون moins O2 ما فيهش l'oxygène. من بعد يمشي l'artère pulmonaire moins O2 حتى هو. من بعد يمشي لي بومون يجيب l'oxygène ويرجع le cœur par les veines pulmonaires يرجع شارجي بالاكسجين من هنا. دونك هادو لي دو دونك ويمشي لوريات غوش من بعد لو فونتريكول غوش انسي دو سويت. دونك هذا واحد لا كيسيون غادي نقولوا باش ما ننساش. دونك هنا كيقول لك هدف في لو ترانسفير دو لو في لي سوليوتي. دونك ماشي في لو كور ولكن خصكم تعرفوه. دونك قالك سيتي لي نون دي 5 بروسيسوس كي بيرميت لو ترانسفير دو لو اي دو سوليتي ا ترافير لا ممبران بلازميك. دونك لو كيف ما كتعرفوا كيمشي باغ اوسموز من لو موا كونسونطري فيغ لو ميليو بلي كونسونطري باش يديلي. دونك باين لو بالنسبه لي سوليتي كيمشيو بلو ترونسبور ou bien le transport actif et passif. Le transport actif qui est primaire ou que le transport actif secondaire يكفي داك l'endocétose l'exocétose وداك الشيء. le transport actif كيحتاج لينيرجي لا تي بي ميتابوليت. و لو ترونسبور باسيف كتعرفوا باللي كيكون مع في لو سونس دو غراديون دو كونسونطراسيون. دونك ما كيحتاجش لا تي بي. دونك فيه دو تيب ديفيسيون سامبل نكتبوهم هنا ديفيسيون فاسيليتي هادي نيسيسيت بيان سور ان ترونسبورتور. هنايا عاوتاني certaines questions في le cœur في le système cardiovasculaire. قال لك le circuit circulatoire oreillette droite oreillette gauche représente un type circulatoire bien défini. donc انا كتبت هنا circulation pulmonaire. كاينين certaines réponses اللي انا درتهم وصافي ماشي sûr à 100% صافي. donc هنا قال quel est le nom de la valvule qui permet la communication entre l'oreillette droite et la première cavité par laquelle passe le son. Il y a la valve tricube sud. À quoi dû le premier bruit du cœur dû à la fermeture des valves tricube sud et mitral. On passe maintenant نشوفوا la fonction rénale. alors غادي نفوت en bref ما ندخلش في les détails وغنعطيكم certains notions اللي مهمين
في l'examen. Alors, le rein, comme définition, elle assure la régulation de pH intervenant sur l'élimination, la retention du H+, et bicarbonate, élimination au niveau des urines. Euh, alors, هنايا le rein كتعتبر un système tampon physiologique. Ça fait هي و les poumons يعني la fonction respiratoire. غير هنايا هنا عندنا les H+ et les bicarbonates, les concentrations. Donc, au cas où le rein élimine les H+, le bicarbonate هيطلع, la concentration de bicarbonate طلع. Donc, le sang il sera alcalinisé. يعني les H+, إلا كانوا عندنا les H+ هابطين, donc يكون عندنا un milieu alcalin. Bien sûr. إلا كانوا بزاف يكون عندنا un milieu acide. صافي دونك كيمشيو بالعكس هنا ماشي كيما لا فونكسيون ريسبيراتوار. صافي CO2 و H+ كيمشيو يعني كيمشيو بروبورسيونيلمون. يعني هنا لا انفيرسمون بروبورسيونيل. سيتادير الا كان عندنا H+ بزاف دونك البيكربونات يكون هابط. صافي دونك كتسمى الكالوز ميتابوليك. دونك قلنا لي H+ الى لو غان élimine les H+, دونك CO3 يكون طالع في لو سون, دونك عندنا الكالوز ميتابوليك. باغ كونطخ اسيدوز ميتابوليك شنو هي لو غان ملي روتيان كتشد لي H+, لي CO3 كيكون هابط, دونك اسيديفيكاسيون دو ميليو كتسمى اسيدوز ميتابوليك. الوغ لو غان هي هذيك كيكون ان نيفرون, وكتكون عندنا اون زون كورتيكال, اون زون ميدولار, وهادو كيتسمى دي زارتير غينال. شنو هي لا ريغولاسيون, شنو هما لي فونكسيون ديال لي غان, شنو هي دونك هادو كيتحطوا في ليكزامان. دونك خصكم تعرفوا شنو لو رول و بيان الخدمه ديال الكلاوي. دونك كيديروا ريغولاسيون هيدرو الكتروليتيك, كيديروا ريغولاسيون اسيدو بازيك اللي هضرنا عليهم H+ et HCO3. هادي هيدرولو الكتروليتيك هما لي زيليكتروليت, دونك كي فون كوندوي لو كورون الكتريك, دونك لي زيون اللي كيكونوا شارجي. كدير ليليميناسيون دي ديشي بيان سور. كدير il joue un rôle dans comme une glande hormonale, دونك حتى هي كتليبيري سيغتان هرمون اللي غادي نشوفوهم. و il joue un rôle dans l'activation de vitamine D اللي كيصنعوا لا بو à travers الشمس. دونك هي كتاكتيفي لو فيتامين دي. الوغ نشوفوا واحد لا بارتي اللي مهمه في لو سيستم غينال, هو لو نيفرون. لو نيفرون كيقول لك هو لونيتي فونكسيونيل دي غان. يعني كيكون عندنا دو لوغ دو 1 مليون حتى 1.5 مليون دو نيفرون باغ غان. يعني لو غان كنلقاو حتى مليون ونص ديال النيفرون في ان غان. صافي علاش هاد لو نيفرون؟ حيت لا فورماسيون دو لورين غادي يكون عندنا او نيفو دي نيفرون. صافي داكشي علاش حيت علاش مهم. دونك لو نيفرون باش لي كومبوزي دو غلوميرول. دونك هاد غلوميرول مهمه, يعني هي la partie au niveau dans laquelle se fait la filtration du plasma. Donc غادي نشوفوها بالضبط la glomérule. Un tubule rénal de 4 composantes fait le tube proximal, tube de Henle, tube distal et le tube collecteur. يعطيك مثلا هاد الشيما هادي يقدر يقول لك عطيني لا ليجوند. دونك هذه هي الغلوميرول هادي. دونك كدار فيها واحد ليطاب مهمه اللي كتسمى فيلتراسيون, غادي نشوفوها. هذا اللي حداه هو لو تيب بروكسيمال, وهذا تيب دو انلي دونك كيكون رقيق بزاف, وهذا لو تيب ديستال. صافي وهذا اللي لتحت كامل هذا كيتسمى لو تيب كوليكتور اللي كيكوليكتي لو لي سيل و لي زورين. صافي تيب كوليكتور, تيب ديستال 11 دو انلي, تيب بروكسيمال, وهنا لا غلوميرول. صافي دونك كاين 4 تيب, عقلوا عليهم هادو راه مهمين بزاف. وهذه لا زون ميدولار, هذه لا زون تيبولار, و هادشي اللي كاين في لو نيفرون. دونك علاش هاد لا فيلتراسيون؟ دونك غادي نجيو هنا. الوغ
الا بغينا هاد لاغلوميرول نبينوها مزيان، هاد لابارتي هي هادي. دونك كتكون بواحد لو كابيلار بيري تيبولار، و هنايا كاينين لي زورين كيمشيو كيديروا هاد لو سيركوي هذا. صافي كيتفلتراو هنا وكيمشيو في هاد لو سيركوي. دونك باش نفهموها مزيان، دونك ها هنا لي زيرين. دونك كيفاش كتوقع لهم لا فورماسيون او نيفو دي نيفرون. اول حاجه كتوقع لهم لا فلتراسيون او نيفو دو غلوميرول، من بعد كتوقع لهم لا ريابسوربسيون في لي كابيلار بيريتيبولار، هما هادو اللي شفتوهم هنايا. من بعد كيتوقع لهم لا سيكريسيون، يعني صافي كيتفرزوا في لي فين غينال هنايا. دونك هنايا كيجيو هاد لو سيركوي هذا، لي زورين كيجيو بهاد لو سيركوي vers les veines rénales. صافي. دونك pour plus de détails شنو هي la filtration. Donc la filtration هي le passage des nutriments vers le de capillaire vers le milieu interstitiel. صافي. Donc هما l'eau, le glucose, les déchets azotés. La réabsorption de l'eau et de glucose qui compte le passage des déchets de milieu interstitiel vers le capillaire. Ou la sécrétion, هنا كيوقع لنا la sécrétion ديال les urines, c'est-à-dire les urines كيكونوا من l'ammoniac, et certains médicaments. Donc كتوقع la sécrétion في les veines rénales. Donc هادو هما les parties وهادو مهمين بزاف. Donc l'urée c'est le produit de dégradation terminale des protéines éliminées par les reins. Donc les reins إليمين، يعني كيفرزوا لنا لي زورين البول باغ هاد لي بارتي اللي كتشوفوهم كاملين. دونك لو نيفرون كتكون عندنا فورماسيون تاع لي زورين، و لي غان كت كت كتسكريتي، يعني كت صافي كترمي لي زورين. الوغ هنا واحد لي دو هرمون اللي غادي نشوفهم اونصومبل اللي هما مهمين بزاف، كيتحطوا شاك فوا في ليكزامان. دونك هما لا دي اش ولا الدوستيرون. دونك غادي نشوفوا لا دي اش الاول. دونك ملي لا سونساسيون دو سواف، يعني ملي حنا كنحسوا بالعطش، كتكون واحد تحت لي با لي بوتالاموس واحد لا غلوند كتسمى ليبوفيس. صافي. دونك هذه اللي كتشوفوها هنايا. دونك ليبوفيس واحد لا بارتي هنايا كتكون مكونه بدو لوب، يعني دو بارتي. صافي. لوب بوستيريور اي لوب اونتيريور. صافي. دونك هاد ليبوفيس كتفرزنا واحد الهرمون اللي كيتسمى لا دي اش. سي ان هرمون بيبتيديك وكيتسمى هرمون، يعني لابريفياسيون هاد دي اش اونتي ديوريتيك. صافي. ابارتير من هاد لي زوسمو ريسبتور كيتفرز لنا هاد لا دي اش. شنو كيوقع؟ انديكاتور دان ديفيسيت هيدريك او نيفو دو لورغانيزم، يعني كتكون عندنا ان ديفيسيت هيدريك، يعني كيكون عندنا نقص ديال الماء. سي l'osmolarité augmente كديتيكتا باغ لي زوسموريسبتور. سيتادير لوسمولاريتي شنو هي؟ يعني الا كانت لا كونسونطراسيون ديال لي سوليتي، يعني ديال الملح مثلا طالعه، كديتيكتي باغ هاد لي زوسموريسبتور اللي كيكونوا في ليبوفيس. صافي. دونك و كي حنا يعني عقلنا كيعرف باللي كاين ان ديفيسيت هيدريك، كديتيكتا بهاد لي زوسمو ريسبتور كيتليبيرا هاد لا دي اش. دونك بيان سور هاد لا دي اش il va réabsorber l'eau au niveau des reins. Alors, pour récapituler, كيقول لك la DH libérée par la lobe postérieure, ماشي la lobe antérieure, la lobe postérieure هي اللي كتليبيري la DH. Donc libérée par la lobe postérieure dans le son كتسمى حتى لا نورو hypophyse، هي la lobe postérieure de l'hypophyse. La DH est synthétisée quand il n'y a pas de l'eau، يعني la concentration osmotique كتكون طالعة. La DH au niveau des reins augmente la réabsorption de l'eau. La DH est synthétisée par les osmorécepteurs, les neurohypophyses. Ça fait. Donc هادو هما les certaines notions باش تعرفوا
l'hormone كيفاش كيتسانتيزا ولمن يصلح. نمشيو نشوفو لو دوزيام هرمون اللي كيدخل في كيتسمى كيدخل في لا ريغولاسيون بواحد ديال واحد لو دو زيون اسونسيال اللي هما لو صوديوم اي لو بوتاسيوم. دونك كيتسمى هاد الهرمون باش تليبيرا كيفوت بواحد كاسكاد دي رياكسيون، يعني لو سيستيم رينين انجيوتونسين. غادي نشوفو هاد الشيء. دونك لو فوا الكبد ياك لورغان الكبد كيليبيري واحد لو سبسترا انجيوتونسينيجين كتسمى انجيوتونسينوجين. هاد لو سبسترا صافي. دونك انجيوتونسينوجين دونك هذا واحد لو بروتين اللي كي تسانتيتيزيه لو فوا صافي غراس لواحد لونزيم اللي كيتسمى الغينين. لو غينين اللي كيتليبيرا باغ لو غان كيرجع لنا هاد لونجيوتونسينوجين كيرجع لنا واحد لو بروتين انجيوتونسين 2، ولكن هاد لو بروتين اللي اناكتيف يعني غير فعال صافي غراس لواحد لونزيم اللي كيتسمى انزيم كونتراكتيف صافي. دونك اللي كيتليبيرا باغ لي بومون. الوغ هاد لونزيم غادي يرجع هاد لو بروتين اناكتيف لان بروتين اكتيف صافي. دونك كيتسمى هذا ل1 بلوتو وهذا 2 صافي كيرجع ان بروتين اكتيف. هاد l'hormone il va stimuler ou bien il va stimuler l'organe surrénal اللي غادي تليبيري l'aldostérone par la zone glomérale صافي. دونك وهاد لو بروتين عقلوا عليه هادي راح طاف في ليكزامان عنده واحد لاكسيون فاسكو سور لي زارتيريول، يعني غادي تكون عندنا اون هيبرتونسيون واحد الضغط مرتفع. دونك هي هادي كيستيمولي لورغان سورينال هاد لورغان سيميلار لا زون غلوميرال ديالها غادي تليبيري هاد l'hormone اللي كيسمى l'aldostérone il va في لو غان بيان سور غادي éliminer في لو غان il va excréter le potassium donc éliminer في les reins ou il va réabsorber le sodium. Alors, monsieur, la dernière partie des tampons chimiques. Donc, les tampons chimiques réagissent pour équilibrer le pH de l'organisme, soit par production des H+, pour acidifier le milieu, soit de retenir les H+, pour alcaliniser le milieu. Bien sûr, كيف ما كتعرفوا بلي le pH corporel يكون طومبوني يعني فيكس، يعني طومبوني هي ثابت. سيتادير الا كان عندنا مثلا اسيد يخصو يرجعو الكالا، و الا كان بازيك او بيان الكالا خصو يرجعو اسيد على حساب باش يكونوا عندنا باش الاورغانيزم ديالنا يفونكسيوني مزيان على حساب داك الميتابوليزم ديالو داكشي كله. الوغ نشوفوا سيغتان طومبون شيميك دونك فيزيولوجيك شفناهم هما لو غان و لي بومون. و لي طومبون شيميك هما بحال مثلا كاينين بزاف باغ اكزومبل عندنا H2PO4-. دونك هذا سي ان اسيد selon Bronsted la définition dialogue il va céder ou la libérer un H+, ou la base elle va capter un H+, c'est-à-dire عندنا l'acide هنا phosphorique يرجع une base phosphatée plus H+. مثلا اكزومبل اخر مثلا ان اش 4 يرجع ان اش 3 بلس اش بلس ياك الامونيوم. المهم كاينين بزاف. الا درتو غير هاد الجوج نشوف شي وحدين اخرين. كاين عاوتاني لي بروتيين كيرجعوا بروتيينات بلس اش بلس صافي. دونك باقيين واحد دو كيسيون اللي كنت باغي نقولهم لكم على كيقول لك alors هنا كيقول لك citer les noms des trois forces physiques qui interviennent dans le phénomène de filtration et de réabsorption au niveau des capillaires sanguins, l'hypothèse de Starling. Donc هادو هما la pression hydrostatique du sang capillaire, la pression oncotique des protéines du sang, la pression hydrostatique de liquide interstitiel. Donc il بغيتو تشوفوا l'hypothèse de Starling بالديتاي دونك ما عرفتش الصراحه واش تحتاجوها ولا لا. دونك باش تفهموا دونك هنا كيكون عندنا واحد لو بول
لو بول انتيريولير، وهنايا لو بول فينيولار. دونك شنو كيوقع هنا؟ هذا هو لو كابيلار مثلا، وهنا كيكونوا عندنا لي سيلول ياك. هادو لي بريسيون اللي هضرنا عليهم دابا ياك. دونك كل بريسيون مثلا هنايا كيفوت لو سون البلازما وداك الشيء، كيعطيونا كيعطيو لي نيتريمون والاكسجين لي سيلول ياك. دونك كتوقع هنا بحال لا فلتراسيون، يعني السيلول كياخدو لو دو لي نيتريمون من البلازما، وكيليبيريو لي ديشي و لو سي او 2 في هاد لو كوتي هذا. صافي صافي. دونك هادشي اللي كيوقع في لو سون، ولكن في هاد لو بول فينيلار. دونك لي بريسيون يتبدلوا من هاد لو بول لهاد لو بول. صافي. دونك هاد بي اس سي هادي دونك هذا الكيد انترستيسيال بيان سور، وهنايا لي سيلول. هاد بي اس سي هي لا بريسيون هيدروستاتيك دو سون دو كابيلار. يعني لي نوتريمون غادي يفوتوا من العكس، يعني يفوتوا من لو كابيلار للكيد انترستيسيال، سيتادير لي سيلول ياك. الوغ هنايا البي اش اي هو لا بريسيون هيدروستاتيك دو ليكيد انترستيسيال. يعني لي زيليمون غادي من لو ميليو انترستيسيال فيغ لو كابيلار، يعني يرجعوا العكس ديال هذا اللي كتشوف. كيرجعوها هي ناقصه ملي ميركور وهنايا فهمت. دونك هذه 40 كبيره، دونك هذه لي اللي كتكون ميركور. كبيره في هذا لو كوتي. بي اش اي صغيره شفتو. لا بريسيون اونكوتيك دي بروتيين دو سون هذه 25 كتكون نورمالمون كونستونت. هذه كتيغي لي زيليمون دو ليكيد انترستيسيال فيغ لو كابيلار. دونك كتيغي بحال هاد لو بي اش. صافي. دونك كل في لو بول انتيريولار غيكون عندنا لي سيغما دي بريسيون اللي هي هادي. في هاد لو بول كتكون عندنا بي اس سي موان بي اش اونكوتيك موان بي اش اي، يعني 40 ناقص 20 ناقص جوج تعطينا بلس 13 ياك. باغ كونطخ في لو بول كابيلار كيكون عندنا لو بول فينيل بيان سور، كيكون عندنا سيغما ديال لي بريسيون نفس بي اس سي موان بي اس سي موان بي اونكوتيك موان بي اش اي. هاد بي اس سي كتكون 10، هادو كيبقاو كونستونت، يعني 10. يعني لي زيليمون ما كيجيوش من بزاف من، يعني توقع لنا لا غي ابسوربسيون، ما توقعناش لا فلتراسيون، يعني ما يمشيوش لي نيتريمون الاخرى، يوقع العكس. قلنا لي سيلول لا يليبيريو لي ديشي و لي سي او 2، دونك ما يجبدوش في هذاك لو كوتي بزاف. دونك كتكون عندنا نيجاتيف. صافي. دونك كيكون عندنا غي ابسوربسيون، يعني من لو ميليو انترستيسيال، يعني من لي سيلول لو كابيلار. صافي. دونك هذه تكون بوزيتيف وهذه نيجاتيف. دونك باش تفهموا ليبوتيز دو ستارلين. دونك كيف ما قلت لكم هنا فلتراسيون في هذا لو بول، وهذا لو بول غي ابسوربسيون، سيتادير يعني غيكون عندنا لي ديشي. دونك من لي سيلول، سيتادير من لي انترستيسيال لا لوميير كابيلار، غيكون عندنا لي ديشي. ils vont être éliminés par les reins، يعني sécrétés par les reins. وكاين لا ديرنيير كيسيون. دونك باش ما يطلعش لا فيديو طويل، حدنا هنا كال سون لي دو كونديسيون كي كاركتيريز ليكيليبر دو كيبستون. دونك هما الالكترونوتراليتي اي ليكيليبر دو ديفيزيون. نتمنى لا فيديو انكم تكونوا فهمتوا. حاولت انني نلخص لكم كاع داكشي اللي تحتاجوا ان شاء الله بور ليكزامان. الله يوفقكم و بون شونس. وبارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم باش تعمل فائدة pour tout le monde. Au revoir.